الاغلبية. هذه الصورة. هاي من الصور اللي اعتز بها هواية. مع تشافي. تشافي. وين؟ هذا بالسد. كنا اني واوجه له تحية الكابتن سهيل صابر. تحيات. كان مدرب السد للحراس، ورحنا قعدنا انا وياه وتشافي. انسان بسيط جدا، ما تقول يعني هذا نجم ولاعب برشلونة زين.